اللهم صل وسلم وبارك على الشفيع للمذنبين في يوم العرض. اللهم صل على من تفتح به الدعوات فيكتب الله لها القبول والاستجابة. اللهم صل على الرحيم بأمته وبالدنيا كلها. اللهم صل على من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل على من رفعت به عن العالمين الإصر يا رب العالمين. اللهم صل على من نزعت به الشرور والآثام من دنيا الناس فقلت عنه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. عذرا يا رسول الله إن قصروا في حقك فإنا نحبك وإنا يا رسول الله نعرف قدرك. شهد الله لك فقال ألم نشرح لك صدرك. اللهم بحق شرحك لصدر النبي اشرح صدورنا، بحق رفعك لقدر النبي وذكر النبي ارفع شأن أمته وذكر أمته يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا كيد الكائدين. اللهم إن رسولك قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وإن ثلة خاسرة اعتدوا على جنابه، وأنت المدافع عن رسولك صلى الله عليه وسلم، وإنه النور أرسلته النور. اللهم إنا نقتبس من نور نبيك فامنحنا من هذا النور يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك لنبينا المكانة العالية والمقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نحب رسولك ونشهد أننا نحبه، ونشهد أننا نتوسل به إليك يا رب العالمين. فاقبل رجاءنا واقبل وسيلتنا. اللهم اجعله أمامنا وإمامنا يوم القيامة في الدنيا والآخرة. اللهم خذه إلى أعلى درجات يحبها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ارفعه إلى المقام المحمود وأوردنا عليه في الحوض المورود. ارفعه إلى المقام المحمود وأوردنا عليه الحوض المورود، واسقنا منه الكأس المشهود بفضلك يا رب العالمين وبحب سيد المرسلين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.